السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتتبعين والمتتبعات ديالي. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو كلكم وانتم في صحة جيدة يا رب. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم وصفة من قناة حسنة كوك بحال العادة، واليوم واحد الوصفة متميزة. في الصراحة هاد الوصفة ماشي ديالتي، ديالت واحد الصديقة عزيزة عليا، وبما انها عرفت ان عندي قناة طلبتني باش نديرها في القناة ديالي ويستافدوا منها الناس كلهم، المتتبعين الناس كلهم. يعني وصفة مجربة جد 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 فعالة وزوينة، وانا مجربها بنفسي. الوصفة اللي ديال البرد، كما عرفتوا دابا هاد التقلبات ديال الجو، داكشي اللي مسكين فيه الشقيقه، اللي فيه ازماتيك، فيه الضيقه، اللي فيه هكا البرد، وهذا الوباء ثاني تاع كورونا الله يحفظنا ويحفظكم منه. مهم تتكون هاد الوصفه من كما تتشوفوا الحامض، وراه تعرفوا فوائد الحامض بلا ما نقولها لكم، راه انا هو غني باش انا نعطيكم عليها تعريف ولا كله فيتامينات. بطبيعه الحال سكينجبير هكا اخضر، تومه الحمراء من الاحسن تكون الحمراء من الاحسن، والبصله من الاحسن حتى هي تكون حمراء. البصله البيضاء حتى هي فعاله، ولكن البصله الحمراء تتكون احسن. وراك شفتوا مؤخرا سميتو شفتوا المواقع التواصل الاجتماعي راه دايره حتى هي ضجه في هذه الفوائد ديال البصله اللي تيقطوها ويديروها في القدمين ديالهم اللي طلعت له السخانه، ولا ياكلها هكا، ولا يديرها على راسو، ولا الحمد لله. هاد المكونات كلهم راه تتبان لكم العمل، هاد المكونات تتبان لكم الوصفه بانها راه فعاله. ان الحامض، سكينجبير، الثومه، البصله الحمراء ما شاء الله، وسيدهم بطبيعه الحال زيت الزيتون الشجره المباركه. نبداو على بركه الله. تناخذوا المولينكس، ها هي على ديال الطحين. نقشروا هذا السكينجبير، نحاولوا نقشروه لانه هاد القشره تتكون عنده قاصحه. غنقشروه كما تشوفوا معنا كلكم. ها نحيدوا له القشره باش غادي نطحنوه هنا مع هاد المواد كلهم. هاد الوصفه اخوات في الصراحه انا مجرباها وعجبتني بزاف، لانه هاد صاحبتي تتعرفني انا عندي مشكل ديال الشقيقه في الصراحه، وفوق ما وصل هاد الوقت ديال تقلبات ديال الجو، هاد الفصل ديال الشتاء وديال الخريف تيكون عندي مشكل، تيجيني البرد بزاف، يعني تنتمحن. ومسكينه قالت لي جربيها، وجربتها هي، وقالت لي ضروري انك ديريها في القناه ديالك باش يستافدوا منها الناس كلهم، وبغينا حنا على رحمه الوالدين هادشي اللي بغينا. قلت لها ما كاين حتى شي مشكل، والحمد لله انا غنتقاسمها حتى انا معكم. كما شفتوا قطعنا هنا سكينجبير على حسب كل واحد شحال بغى يدير، وعلى حسب الكميه اللي بغى يدير. انا غادي ندير هنا واحد الكميه شويه كبيره باش تبقى عندي نبقى نستعملها انا وولادي. عندنا البصله الحمراء حتى هي غنقطعوها بواحد الشكل عشوائي هنايا، ها هي في الطحانه. هي نحاول نقطعوها شويه رقيق باش تطحن لينا مزيان. شحال الناس تيستعملوا الادويه، تيستعملوا هكا الاعشاب، داكشي عشوائي. مازال هاد الطرق ديال الحامض، ديال زيت العود، البصله، هادو كلهم في الصراحه راه فوائد. هادو هي تاكلهم بوحدهم راه فوائد، ما بالك الا جمعتيهم هكا ودرتيهم كوصفه علاجيه ولا طبيه تيكون احسن. كما تتشوفوها هما درت الثومه، درت البصله عفوا، قطعتها كما قلت لكم بشكل عشوائي هكا رقيقه شويه باش تطحن. درت مع الطريفات ديال السكينجبير. غندير دابا الثومه، عندنا غندير 3 فصوص ديال الثومه كما شفتوها، هما عندنا كبار، غنقشرهم حتى هما، نحاول نقطعهم طريفات صغار باش يطحنوا ليا مزيان. غنعصروا هذا الحامض هنايا حتى هو. باش نقول لكم اخوات، هاد الوصفه راه زوينه حتى لمولين الضيقه
تتنقي دوك الشعاب ديال الغيه وتتعاون على التنفس، لان ديك الغيه تتكون دوك الشعاب ديال الغيه كما تتعرفوا تيكون محبوسين، وهذا بهاد الزيت العود وبالثومه وبهاد البصله وهاد المكونات ديال السكينجبير وتدير حتى مالي طونسيون سبحان الله تتخفض. لان هاد السيده اللي قالت لي عطاتها لديك واحد السيده عندها لا طونسيون وتديرها مع شلاضه تديرها مع كل شيء، قالت لي والحمد لله قالت لي هبط لها لا طونسيون سبحان الله. يعني وصفه علاجيه متميزه سبحان الله. ها انتم كما تتشوفوا درنا هاد الحامض تا هو هنا، بقى لينا هاد زيت العود حتى هي غادي نديرو على حسب الكميه اللي غادي تطحن لينا هاد المكونات كلها، لان هاد المكونات تجينا شويه خاطره. هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش دايره، غادي يبان لكم بحال راه شويه هاد الشيء كتير، ولكن هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش. بعد ما طحناها شوفوها كيفاش جات صافي. هذا هو القوام اللي بغينا اخواتي، هو غنوريكم كيفاش تجي. تجي على هذا القوام، تجي بحال شي صلصه هكا، تجي على شكل صوص. بحال دابا هذه مثلا السيده على ما قالت لي تناخذوا معلقه في الصباح ومعلقه في الغداء وفي العشاء. فعلا داكشي اللي تندير حتى انا تناخذ معلقه في الصباح ومعلقه عند قبل الغداء ومعلقه في الليل، وفي الصباح بكري تناخذ ثاني معلقه. هذا الدواء الحمد لله مده 3 ايام تتحس براسك بان داك الكحبه وداك التزيره ديال الحلق ما تتبقاش. كما قلت لكم انا جربتها، الله يجازيها بخير هاد السيده هي اللي وراتها ليا ووريتها لكم، وقالت لي تبقي ديرها في شلاضه. وفعلا فين كانت شي شلاضه هكا ببصله ومطيشه ولا شي حاجه تديريها من الفوق، لان شي شويه تجي حاره بطبيعه الحال، شي شويه تجي حاره بحكم البصله والثومه اللي فيها شويه كثار وسكينجبير تجي شي شويه حاره. يعني ديري لا سيزونمون ديال شي شلاضه درتيها بحال دابا مثلا خضره مسلوقه تديريها من فوق منها تدخليها كوجبه غذائيه عندك. وتنتمنى ان شاء الله يعافينا ويعافيكم الامراض يا ربي. تنتمنى اللي عجبته القناه ديال حسنه كوك يتابونا ويدير لايك ويفعل الجرس باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد. هانتوما كما تتشوفوا غادي نهز لكم هكا، شفتوا القوام ديالها كيفاش تيجي. تنتمنى لكم ان شاء الله العفو والعافيه والمعافاه الدائمه يا رب، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.